وبعدين معك يا عبد الله، وبعدين معك هيك بدنا نضل؟ شو القصة؟ خد. اسم الله عليك، نقزتك ما هيك؟ ايه سم علي. من طوفيا جي. ما شاء الله. من طوفيا جي. ما تعمل علي شيء يا ابو ريحة والا. هيك بدنا نضل؟ شو القصة؟ يا ابن الشرشوحة.